وعم يقولوا كمان انه لازم تتوخى الحذر وتعيد النظر بكل مخططاتك لليوم. هلا صعب يعيد النظر، لبسته خلص. يا اخي اسمع مني، بلا ما تطلع اليوم من البيت. لك يا الفا، مين بده يمشي معاملة التقاعد؟ اجلها اليوم. ما بقدر اجلها، بدنا دفشه لقدام ولورا، وكل ما عجلنا احسن مشان التعويض وراتب التقاعد نقبضه على بكير. بس يا اخي بيرجك بيقول انه لازم تتوخى الحذر وتعيد النظر. مشان الله حاجة، لو بده يكون في تسونامي برا الا اطلع مشان الاحتياطي الاستراتيجي. انو احتياطي استراتيجي؟ قصدي مصروف البيت. أنا صار لي شهرين طالع على التقاعد وعم بصرف من الاحتياطي الاستراتيجي يلي مصمده من 30 سنة، وعلى أساس شو؟ ما بنصرف منه إلا بالأيام السوداء، ومثل ما لك شايفة أنت هلا الأيام بيضة مو سوداء. صباح الخير بابا. صباح الخير عمتي. عمي صباح النور. تعال تقبرني، القهوة سخنة لساتها. شو أخبار برجي اليوم؟ لا إن شاء الله اليوم في أخبار منيحة. عم يقولوا إنه مواليد برج الثور اليوم في قدامهم فرصة عمل. الله يسمع منك يا رب. هلا مو امبارح قالوا هالحكي؟ ما بتعرف، يلي ما زبط امبارح بجوز يزبط اليوم. دخلك شو ربيع اليوم ما عنده مدرسة؟ فيقته وهو تعبان، قال لي انه موجوع من ناح خاصرته شوي، تركته يرجع ينام، ما راح ابعته اليوم على المدرسة، طالما موجوع خليه يرتاح. بابا امتى بدها تخلص معاملة التقاعد؟ وليه شو بصرتك محروقة؟ ما صرنا عم نشتغل فيها شهرين. يعني بصراحة يعني جهاز كمبيوتر بده نفض. شو بو؟ يعني بدي غير المعالج تبع الكمبيوتر، وبدي شاشة مفلترة، وبدي خلص خلص بابا، بس نقبض التعويض وراتب التقاعد بنفض لك اياه. صحيح. على سيرة النفض، ما بدنا ننفض الحمام؟ خلص انتوا اعملوا لي قائمة بكل شيء بده نفض بالبيت، وان الله راد بكره بس نقبض بننفضه خلصنا. امرنا لله، نستنى. صباح الخير. ها صباح الخيرات يا عمري. صباح النور. بوزني كالعادة. والله يا بابا فئة الصبح بتغيظني خيرات الله، يا ريت يا عمي دوام الجامعة المساء. تعي تقبريني، تعي اشربي قهوة. خذي يا عمري. امسكي صح صحيح.